هذا غير باش نجاوب شي وحدين دوك صحاب ال commentaire ما عندكمش pièces. السلام عليكم خوتي المغاربه، كي دايرين؟ rapidement، هذا الصباح دخلت لقيت الدراري كيسيزيو ال pièces de rechange ديال ADV، قلت ندير لكم واحد الدوزه بالزرب، هذا فيديو بالزرب. هذا اجي معايا اخويا احمد هنا. شنو هذا؟ هو هذا هو ال carénage ديال ال ADV كامل، ياك؟ هذا ال pièces هذا. المهم rapidement انت باش نمشيو كارطونه، هاي حنك ديال حنك بالالوان، ها هو حنك زرق، داك الحنك اللي كيكون في الجنب، ها هو. اجي معايا واحد الدقيقة عافاك، اجي شي كراوي ديال ال XH وديال ال ADV، les allumages، ها هو allumage démarreur، شتي؟ هذا هو l'allumage démarreur، ها هو، شتيه؟ ها هو. هذه بلاصة فين كيكون داك البوله، هذه السيبوره ديال الشاكمه اللور، شتي؟ هاي السيبوره تكون الشاكمه، ها هي. المهم اش غنقول لك، l'embrayage ها هما، ها هي كرتونة لومبرياجات. ها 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 اجي اخويا معايا احمد، ها l'installation électrique، شتي؟ هاي ب les fiches ديالها، بالمسائل ديالها. هادو les flasques l'embrayage ديال الفرفارات جهة ديال الرادياتور. هادي شنو هاد الكرتونه فيها؟ نشوفو، بسم الله. هذا شنو هو هذا؟ هذا شنو؟ هذا النيمان، ها هو بال télécommande ديالو، شتي؟ ها هو النيمان complet، télécommande كامله. المهم شوف، حنا راه باش نديرو هاد الفيديو باش نوريكم هادشي، حنا خدمتنا تنديروها بما يرضي الله، فهمتي؟ بما يرضي الله. ما نجيبكش موطور ونركبك وما نعطيكش pièces de rechange، ما كنجيبش الكمية كبيرة لان en fonction ديال البيع وديال التقدم ديال هذا، ولكن هذا غير باش نوصلوا للناس واحد المعلومة اللي خايفين انه ما كاينش pièces de rechange. عندنا pièces de rechange ومعنا السي فؤاد اللي remplaça السي ابراهيم، والخدمة غادية وحنا كنسيزيو.